بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذي السلطان العظيم وذي المن القديم وذي الوجه الكريم وولي الكلمات التامات والدعوات المستجابة، عاقل الحسن والحسين من أنفس الحق عين القدرة والناظرين وعين الإنس والجن، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين ومستجاب لقمان الحكيم. وورث سليمان داود عليهما السلام الودود ذو العرش المجيد، طول عمري وصحح أجسادي واقض حاجتي وأكثر أموالي وأولادي، وحبب للناس أجمعين، وتباعد العداوة كلها من بني آدم عليه السلام، من كان حيا ويحق القول على الكافرين. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.